ندعم المعارضة السورية بالكامل وحقوق الشعب السوري المشروعة. جملة أرادت أن ترتقى بها تركيا ما ربما قد مزقه وزير خارجيتها جاويش أوغلو، لكن شيئا لم ينقذ تركيا من غضب سوريين خرجوا بمظاهرات لا تصالح لتعم شمال سوريا الخاضعة بكثير من مناطقها لسيطرة أنقرة والفصائل السورية المعارضة التابعة لها، بعد كلام أوغلو حول مصالحة بين النظام السوري والمعارضة وتأكيد لقاء أوغلو ونظيره السوري فيصل المقداد على هامش قمة عدم الانحياز في بلجيكا شهر أكتوبر الماضي. إلا أن كل هذا لا يبدو أنه بوارد التأثير على تركيا الجديدة التي وصلت التسريبات حول موقفها الجديد من سوريا وكل شيء بأن اتصالا هاتفيا سيجمع بين الرئيس رجب طيب أردوغان والسوري بشار الأسد. ورغم نفي مصادر مرتبطة بالنظام السوري وتركيا بالوقت ذاته هذه الأنباء، إلا أن عدم التعليق الروسي على أنباء أن فلاديمير بوتين الصديق الجديد والعدو القديم لأردوغان هو من يقود شخصيا هذه الجهود لتنسيق اتصال الأسد وأردوغان، واكتفاء الكرملين بترك التعليق لتركيا وسوريا جعل من هذه الأنباء مأخوذة على محمل الجد من أطراف عدة. ثم جاءت شعرة تصريحات أوغلو عن سعي أنقرة لتحقيق مصالحة بين المعارضة والنظام السوريين كأساس لأي حل سلمي، ليكرس المواقف الجديدة لتركيا التي انقلبت بمعظم الملفات واتخذت العدو صديقا والصديق عدوا وقلبت كل حسابات المنطقة والعالم. ولفهم كل هذا يمكن متابعة فيديوهات وثائقية حول أهم مجريات العالم على قناة وثائقيات الآن على يوتيوب والاشتراك بها وتفعيل زر الجرس. أما الآن يجب معرفة ماذا فعل أردوغان وفي أي طريق تذهب تركيا اليوم. أردوغان إلا فصائل الأكراد. تصنف تركيا المقاتلين الأكراد الذين يسيطرون على مناطق شمال وشمال شرق سوريا كإرهابيين، وتخشى أن يستقوي المتمردون الأكراد في تركيا بهم. ربما هذا الموقف الوحيد الذي ما زالت أنقرة تتمسك به، أما ما عدا ذلك فكله خاضع للتساوم ولعبة المصالح بحسب محللين تحدثوا مرارا وتكرارا عن أن اللقاءين الأخيرين بين بوتين وأردوغان وما تخللهما من تقارب وتنسيق تركي روسي مشترك حيال معظم الملفات إنما يستهدف من بين مصالح كثيرة مباركة بوتين لعملية عسكرية تركية جديدة داخل حدود سوريا تحقق طموح أردوغان بمنطقة آمنة في العمق السوري تبعد المسلحين الأكراد خاصة ميليشيا قسد عن حدود تركيا. ومن أجل هذا الطموح يبدو أن أردوغان ما عاد يجد غضاضة بالتوصل إلى تسوية مع النظام السوري تفض التحالف غير المعلن بين قوات النظام وميليشيات قسد، ما قد يجعل المظاهرات التي عمت الشمال السوري ووصلت حد إحراق العلم التركي غضبا واحتجاجا من تصريحات أنقرة التي وصفها سوريون بالخيانة غير ذات تأثير على ما قرره حقا أردوغان بأنه وضع يده بيد بوتين ولا ضير من إعادة وضعها يوما في يد الأسد في مقابل التخلص مما تراه أنقرة خطر فصائل كردية مسلحة على الحدود وضمان إعادة أكثر من 1,000,000 لاجئ سوري من تركيا إلى سوريا في ظل تنامي حراك عنصري رافض لوجودهم في البلاد، حيث تعدى الأمر التنسيق بين الصديقين الجديدين بوتين وأردوغان إلى تسريبات عن اتصال الأسد وأردوغان ولقاء حديث فعلا بين المقداد وأوغلو ليصبح الأول الذي يجمع بين دبلوماسي تركي رفيع ومسؤول لدى النظام السوري منذ اندلاع الثورة السورية في عام 2011، بعد أن اتخذت تركيا موقفا مناهضا للنظام السوري منذ البداية قبل أن تجري أنقرة على مدى سنوات محادثات مع طهران وموسكو أبرز داعمي النظام السوري.
في إطار مسار أستانا الذي أدى لاتفاقات تهدئة ووقف هجمات عسكرية واسعة نفذتها قوات النظام السوري خصوصا في إدلب، إلا أن الخطوات السياسية التركية الأخيرة ربما تشير إلى قرب إنهاء الخصام الكبير مع النظام السوري والوصول لتسوية ما برعاية بوتين مقابل ضرب فصائل الأكراد وإعادة اللاجئين السوريين، خاصة وأن أولى المؤشرات جاءت من أوغلو ذاته عندما قال قبل شهر إن بلاده ستقدم كل أنواع الدعم السياسي للنظام في سوريا، حيث خص جاويش أوغلو هذا الدعم لمواجهة ميليشيات قسد، ما يشي بأن الدعم إن جاء مرة فسيتكرر ويتنوع ويفتح أبوابا في تركيا أغلقت منذ نحو عقد بوجه بشار الأسد ونظامه. تطبيع مع مصر وإسرائيل. يبدو أن أوغلو بات محرك الانقلابات السياسية التركية هذه الأيام، فالرجل استغل مؤتمره الصحفي في ختام اجتماعات المؤتمر 13 للسفراء الأتراك بأنقرة ليعلن بدء تركيا عملية تطبيع العلاقات مع إسرائيل ومصر. ورغم أن أوغلو تحدث عن عدم استغناء تركيا عن مبادئها، إلا أن إرهاصات حقبة تركية جديدة باتت أكثر وضوحاً، لتتراجع تركيا مجدداً عن مواقف متشنجة وصلت حد مهاجمة وتخوين كل من يعقد اتفاقات سلام مع إسرائيل من العرب. ورغم أن أنقرة تتمتع بعلاقات دبلوماسية وتجارية رفيعة مع تل أبيب منذ سنوات، إلا أن التصريحات التركية كانت تحاول تحقيق توازن يقدم أردوغان كقائد مسلم قوي يتبنى القضية الفلسطينية ويعادي الاحتلال الإسرائيلي، لكن بعض العهود والنذور بدأت بالتغير والاضمحلال، خاصة عندما بدأت خطوات متبادلة وحوار بين تركيا وإسرائيل في إطار التطبيع، عندما زار رئيس الوزراء الإسرائيلي يائير لابيد تركيا ليتم حينها إعادة تعيين السفراء مجددا. واليوم يقول أوغلو إن إسرائيل مقبلة على انتخابات ولا يعلم ما إذا كان تعيين السفراء سيتم قبلها أو بعدها، ما يؤكد أن أنقرة تعيد اليوم صياغة توجهاتها نحو الإعلان جهارا نهارا بأن مصالح السياسة والاقتصاد تعلو على أي شيء آخر، وهو ما بدا جليا أيضا في تراجع أنقرة عن مواقفها المعادية لمصر منذ سقوط حكم الإخوان المسلمين الذي كانت تدعمه تركيا فيها، حيث يتأب أردوغان لتصفية الأجواء مع الرئيس عبد الفتاح السيسي من ضمن حراك لإعادة بناء التحالفات. بدأ من التقرب من الإمارات ثم الاستقبال الحافل من أردوغان لولي العهد السعودي محمد بن سلمان، في تطور مفاجئ وضع حدا لقطيعة بدأت منذ مقتل الصحفي جمال خاشقجي، وهو ما حدا بأوغلو ضرب الأمثال بعلاقة بلده بدول الخليج، عندما أعرب عن رغبة تركيا في أن تكتسب علاقاتها مع مصر الزخم نفسه الذي حصل مع الإمارات العربية المتحدة والمملكة العربية السعودية. بوتين وأردوغان محدثا صداقة. يبدو أن وسائل أعلام الغرب تنبهت أخيرا إلى كم المكاسب التي حققتها تركيا بعدم لحاقها بركب أمريكا والغرب بما يخص الحرب الروسية على أوكرانيا، رغم أن أنقرة من ضمن دول الناتو الحلف المعادي لروسيا، إلا أن أردوغان العدو القديم لبوتين اختار نهجا صادما جعل تركيا بحسب تقرير لفورين بوليسي الأمريكية أكبر اللاعبين النشطين في الحرب الروسية الأوكرانية، بعد أن برزت أنقرة لاعبا رئيسيا في الحرب من خلال التعاون الأمني مع أوكرانيا والتعاون في مجال الطاقة مع روسيا، إلى جانب التدخل وسيطا دبلوماسيا بين موسكو وكييف. ولم تغفل التقارير الغربية كيف تمكنت الدبلوماسية التركية من تسهيل تصدير الحبوب العالقة في الموانئ الأوكرانية بعد التوصل إلى توقيع وثيقة مبادرة الشحن الآمن للحبوب والمواد الغذائية من الموانئ الأوكرانية بين تركيا وروسيا وأوكرانيا والأمم المتحدة يوم 22 من يوليو في إسطنبول.
وبحسب التقارير الأمريكية والأوروبية، فإن أردوغان فضل استغلال الموقع الاستراتيجي الذي تحظى به تركيا لصالح مصالح جيوسياسية بدلاً من التزامات أخرى مع أي دولة، ما جعل تركيا تعمل كممر عبور حيوي للموارد الرئيسية مثل إمدادات الطاقة والغذاء، ما حول تركيا إلى دولة أكثر أهمية بسبب الاضطرابات الاقتصادية والتجارية للحرب الروسية في أوكرانيا. إلا أن هذا لم يمنع أردوغان من محاولة إرضاء الناتو عبر بيع شركات تركية كياف كميات من الأسلحة، بما في ذلك الطائرات المسيرة بايراقدار التي أثبتت فاعليتها في مساعدة القوات الأوكرانية. لكن سياسة أردوغان مسك العصا من الوسط جعلته في الوقت ذاته يرفض انضمام تركيا إلى عقوبات الغرب ضد روسيا، كما كثف من اجتماعاته مع بوتين ليوجه الرسالة الأهم لكل العالم: تركيا اليوم ستفعل أي شيء من أجل مصالحها، فلا صداقة تدوم ولا عدو يبقى عدوا للأبد.